اهلا وسهلا. اليوم باش نعملوا مع بعضنا دجاجه بال garniture نتاعها. اول حاجة خدينا الدجاجة نتاعنا بعد ما نظفناها بالباهي، خذينا معاها شطر بصله وعريف كليل اخضر، خذينا 80 غرام yaourt naturel تنجم تعوضوا بالحليب، وخذينا الزبدة نتاعنا بعد ما ذوبناها وخلطناها بشوية زيت، وعندنا الفاح نتاع الدجاجة نتاعنا، ملح، كليل، زعتر، ثوم مرحي، شوية هروس، كركم، فلفل احمر، تابل وكرويه وشوية فلفل اكحل. حطينا ال yaourt naturel نتاعنا في الصحفه، زدنا عليه الزبدة والزيت، وكملنا صبينا الفاح نتاعنا اللي حضرناه من الكل، وخلطنا بالباهي بالباهي، وزدنا هذا سر البنه، شطر كعبه برقدين قارص، وخلطها بالباهي. هذيك تجيب لك الدجاج ياسر طري وفيه goût ياسر بنين. حطينا كل الفاح الكل، تلينا الدجاجة نتاعنا بالباهي بالباهي، وما ننساوش ندخلوا الفاح تحت الجلدة نتاع الدجاجه، c'est très important. نقلبوا الدجاجة، نكملوا نفوحوها بالباهي، نكملوا نحطوا عرايف الكليل الاخضر في وسط الدجاجة، ونعبيوها بشوية البصل اللي حضرناه، وندوروا الدجاجه، نسكروها، نغطيوها ب papier cellophane، نخليوها ترتاح على الاقل ساعتين. بعد ما خرجناها وارتاحت بالباهي، حطيناها في sachet alimentaire، نطيبوها في ال four ساعة من زمان على 180 درجة. حضروا ال garniture، خذينا البطاطا متاعنا سمطناها شطر سميتها، وحضرنا لفاح، شوية كليل وزعتر، هروس، فلفل أكحل، ملح، كركم، وعرايف كليل أخضر، وشوية بصل، 60 غرام زبدة وسنينين ثوم. باش ناخذ البصل نقليه مع الثوم والزبدة ونحطوا معها عرايف الكليل الاخضر، نصبوا اكل البصل من بعد ما ذبناه على البطاطا، ونزيدوا نصبوا عليه هكا الفاح اللي حضرناه الكل، خلطوها بالباهي بالباهي، ونحطوها في بلاتو وندخلوا نطيبوها 20 دقيقة على 180 درجة. حضرنا شوية لوبيا خضراء لل garniture زادة، حطيناها في كل الفاح نتاع البطاطا اللي بقى، حركناها بالباهي بالباهي، وحطيناها في المقلة وسوتيناها على الغاز. بعد ما خرجنا البطاطا نتاعنا نبداو نعملو dressage. انا لهنا حبيت نزينها بشوية مايونيز، sauce ketchup و sauce barbecue. مايونيز حضرتها وحدي في الدار، ان شاء الله تنعملوا عليها فيديو مرة أخرى. حطيت شوية ال sauce mayonnaise، شوية الكاتشب، بعد زينت بك ال sauce barbecue. خرجنا الدجاجة نتاعنا باش نبداو نزينوها، كل واحد يزين bien sûr كيما يحب. حطيت شوية بصل من اللوطة، حطيت فوقها الدجاجة، زينتها بك اللوبيا الخضراء، كملت حطيت عليها شوية tomates cerises. وشوفوا لي هك الدجاجة، بسم الله ما شاء الله، كيفاش هشوشة وتذوبذوبين. وما ننساوش حاجة très importante، نحطوا بلاتو معبي بالماء السخون تحت الدجاجة باش يخرجك ال vapeur والدجاجة تجينا طرية، ما تجيناش شيحة وتغسس الفم. وصحة وبشفاء.